بي حنايا فرحانين بالتأهل هذا، وهذا هو المنتخب اللي حنايا كنا بغيناه مده طويله هذه، وشحال هذه ما فرحنا بحال الفرحه هذه اللي فرحنا اليوم. هذا هو المنتخب اللي بغينا، وهذا هو المغرب اللي بغينا، وهذا هو المدرب اللي بغينا. وحنا هاد الفرحه كنا محتاجينها وجات في الوقيته ديالها. دونك حنا اليوم الحمد لله كنفتخروا بكوننا مغاربه، واليوم كنقدروا نقولوا بلي حنايا مغاربه وكننافسوا دول اوروبيه وامريكيه. وشكرا للمغاربه حيت فرحونا بزاف. اليوم حنا فرحانين بزاف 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 بزاف، وما تقدرش توصف الفرحه ديالنا. كنتمنى من الله يكمل عليهم في هاد شنو بغيت نقول لكم، كنتمنى الله يكمل عليهم ويربحوا كاس العالم. كنبغي نهنا المغاربه على هذا الفوز هذا اللي قدموه لنا اليوم. الصراحه الدراري قدموا احسن مباراه، وكنتمنوا لهم ان شاء الله في الدوري الجاي انهم يدوزوا مزيان ويلعبوا بون كوراج. الحمد لله الحمد لله، هذا فرح كنا كنتسناوه من بزاف بزاف بزاف. السلام عليكم ابتي، انا اليوم فرحانه بزاف، الدراري لعبوا مزيان وداروا اللي في جهدهم، اللهم يسر المباراه التاليه ان شاء الله، وعندنا اسبوعات تبارك الله عليهم. الف مبروك للشعب المغربي، وهدي هذا الفوز حق سيد المعظم محمد السادس والى جميع الشعب المغربي، وان شاء الله عقبال كاس العالم باذن الله. واحلى تحيه من الكويت الى المغرب. مبروك المنتخب، وكنجينا بتحيه وكانوا رجال اليوم، وديما مغرب وعاش محمد السعدي محمد وعاش المغرب. المغرب ان شاء الله الدور الثاني، احنا فرحانين بالتأهل المغرب الدور الثاني ان شاء الله، وكننقوهم وكننقوه المغاربه كاملين بهذه الفرحه هذه. وكنتمناو ان شاء الله يديروا مقابلات جيده في الدور الثاني ويمشيو ابعد ما كاين ان شاء الله. هذا الفوز تاريخي، فيف لو ماروك فيف لو ماروك فيف لو ماروك، وان شاء الله الفينال ونتاهلوا وناخذوا كاس العالم. الفوز تاريخي، فيف لو ماروك عاش الملك، جوج لواحد. عاش الملك عاش الملك، الله يخلينا بلادنا وليداتنا بزاف وشجعونا، الله يخلي لي الله يخلي لهم صحيحتهم ويخلينا. عاش عاش الملك عاش الملك. وحنا فرحانين بزاف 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 بالتأهل هذا، وكنبغيو نشكروا المغاربه وكنقول لهم حنا معاكم اليوم وغدا وبعدو، ولو كون كانوا ما دازوش حنا كان حنا فرحانين لحقاش هذا هو المنتخب اللي كنا بغينا، وهذو هما الدراري اللي بغينا اللي كيتقاتلوا بالروح الوطنيه والروح ديال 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 المغرب. Ouais, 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 ouais,